Finale historique واحد ما ينساها. دخلنا للستاد كانوا calme ورمزي زليكز la guerre. Algérie بلادي on est là. On est là, on est là. 6 7 يا ايمان. يا en personne وهنايا وقتاش تجري؟ وقتاش؟ غدوه. غدوه ان شاء الله. Demain 21 départ من صح ما غناوش جيش الشعب معاك يا ما غناوش. شفت كيف؟ Non ما غناوش. واش parce que مازالهم يعيطوا لك خالد ولا يعيطوا لك؟ لا لا، عيطوا لي خالد، خالد بن عيسى. خالد بن عيسى يا حموديكو. كي جاي تسيبورتي تزغرتي ولا تسيبورتي؟ واش راح نشوف انا للزوج خا فيها خير اليوم. ايمان والله كي دايرة حاله جوتينا كاع لهنايا، معليش صحتنا والله غير هي. صهيب réalisateur تاعنا حبيبي سليك سلاك. ايوا vive l'Algérie et nous allons gagner. Rifkos. Allez. Algeria Algeria. غير دخلت ايمان شافت اللي هو les Algériens stade مطرطق، على بالي بلي فرحت صح. انيو ايمان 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 انا كاع معاك، ماشي les غاشي les milliards ماهمش كيما حنايا، اليوم رانا حنا les milliards. وتبدا la pression هنايا. ايمان ايمان يوم ذهبية، اليوم لازم نسمعوا النشيد الوطني ديالنا هنا. All club. Why me? All club? Just me. حقرا هذه. ايمان. اتشنا. ما تدار معايا ولا كيف؟ خلاص الماتش normalement فيها خير. Nice. I'm sorry. Bad boy. قتلتهم لا خالد، لعبت لهم على ال moral باش ما يقدروش يغنوا. Ina, qu'est-ce que tu dis pour cette victoire? تحيا تحيا ايمان خليف، la victoire, la championne, médaille d'or, c'est une Algérienne. والبلود اللامعات الخافقات في الجبال الشامخات الشاهقات، نحن قلنا ما حياة أو ممات.